في اللون اي مدوكال وطوالاش في اللون مرحبا سيني جيونا غي مزوره نتبعت غنديو سين الولايات نبجايه غير نافو غير الزماض ماس مراد توا كزول فلاك مرحبا يسك دي تزولا كيني غزول فلاك عبد الرحمن الزول ويدا غادي تولي اللونكيا وثنمير في العراق ياكي هني لا ماشي تيكلتها مزوره فاش كشكل الباب مخام شحال تيكالي عدا ذاكيا تيكلتها مزوالو ثرا كان شي مرحبا يسك السلامه تيكلتها كاع ان شاء الله ويا لنا السلاميت وغير سونيا اي تيكلتها مزوره تيلي قالنا سونيا وبن علي الزول فلام مرحبا يسك السلام عليكم عبد الرحمن تنمرتني ما دار المرذاقه سونيا نظريت الفيلم اللي عدا غير نقضي ذي القناة الأمازيغية نظريت تقول رمضان أما عدد رمضانية ساعة ست كومي عدد رمضانية أزري بن شوية سميس فوالا بتهير رديس سونيا ورا راديس جيرول دينا ورا راث سيتو تيكلتها مزورو تتير ذي الفيلم بيان سور تيكلتها مزورو تاقي الاكسبيريونس مزورو هنا ما مشات عدة لها لها شوية زاد كوميك لا بروميير فوا يسايدي وعار مي وسنة كي نقولها نورمال تورا ولفة تلعب على سانيتو مي دي كونتراكتاشن نورمال خلاص لازم مالا ترخي ديما ما سبش انتو تلايد مليح متى ندورن ومتى هيرار ذي ميان قار ديال الفيلم عدان ومتى تم لتيك السيما ان شاء الله قد ولي غرم سونيا مراد بس قصيرش فسي ثلاثة سي جنبر سي كل سكواس قال لي تيلي دمبس قرا غلان غسنت مورا الجناس ني موضان نغي معذار نغي يودان قلنا خصوصا ذي زمارتنس الصحة نغي الصحة نسن مس مراد ما قمت ساعة غير البروغرام إلا استجادمت التيجم يوسن ستة قرايا نجنبر ما زمرت أنت ثلاث قلي في البروغرام يزف ما هنو ثلاث ما نيش متن نعم ثانميرت نكوني اكيد ندي تزوره نسد رداكيا المند اسر اجرا على مي هواياك ني معذار لا جورني انترناسيونال دي زونديكابيون اللي مرا الفغي تورا غادي نتناغن ايموسناون ما دي موسناون غادي مجين تنفسيت غادي موسناون دوني سومتا وكنا ديك سنه ولا كيون ديكابيون مي معذار لو كي دي سوتورن وكنا نسمين لي بيرسون كان بزوا سبيسيفيك نا كنيهون يوكن تكون دانينا لا خاطر دص حيون زعما دين ذي ثما معذور مي ذي ثما نظن يزمر هذا يخدم يزمر هذا يغاب ما يلي نظام شطوح دين مزيان وني قارن لا بسيكولوجي لو روتال مونتال ما مويان لي جينا تو دي بوين كي قلا ازما ثنتي دو ريكوبيري عرفايا زمرد المسلايون بعد في لاكولات ناغي غارباز لي سونتر بسيكوبيداغوجيك لي معذره كي يخص نتزه يثمرتنا تي دوك لي وين دان سوماثا نكوني نقضي شاكيا نخدم سيسم تريوانتنا تفرا دي ثمان سيدي عيش الوليين في كايث يديريني فيك التمزوالوث دوك مزروي تريوانتنا يدن مكان اي معذره كي عرفايا نستا دي ديسمبر اكيد النيل نخمه كاكي وكنا ثيد نسمليلي الكليه مادي معذر تريوان تفرانا تريوانيني غديزين خاطر فرزاسه معذوره اما تريوان تفرانا تدير في فورينا سيدي عايش زمرض الدين كيف معذور فوالا دي البروغرام دو شرايلين تيلي ليكسبوزيسيون افن نخمن اي معذر يقلان قلا كولات ناض غرفاسن الى غرفاز نا السونتر ميديكو بسيكولوجيك يقلان دي ثمان تمزريت يولين في كاير الى سونتر نظن بسيكو بيداغوجيك بور ادولت سيدي علي البحر ديال الولايين في كاير الى نوتر سونتر داغن بسيكو بيداغوجيك دي ثمان بوزكان شو كاين بوزكان ثورا الا تناغن يوكنا دي يقول ذا السونتر لازم تفكر لاكريمو خاطر تيدوك لا كان يكسع نادي جمعنا هذا اكثر من 70 ورش ناس 70 معذر 8 تغيوانين يزديزين يبوزكان نسرا ما يغرى لا ساسكاز نفكر لاكريمو خاطر تربع يقدش نتزه وكلا القدر مس مراد القدو اللي غير يترني اذا غنت قلي في البروغرام يا دو اللي غير سونيا كشمطه معروض عرضن كنا تحضر ذي قواسية ستة جنبر بيان سور عرضنا نروح لي زون ديكابي كاع راني اوبليجاتني نمكتي نصفر حلقه توجواس نسحوس لي زون ديكابي كاع زعما ما نسني لنا حاجه توجور لقات نتعاون او موا سوا ناس الحاجات نصفر اش صعيب هذا البروغرام يعني
اسنت الصيغ دي معذري جي ان سكتش كوميدي مو حاجه كي اثني مثلا شو السكتش سكتش بصح ماشي معني ماشي معني وخدمه كنت ايكيبيو ليكيب الوهامه دايوغ سنصبها كسلان ونثنيو زمانه دون سان امبيشمون قيمنا هذا هكايا هذاك كيضنا هذاك كواس التلفزيون على دكواس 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 تنمير سونيا مراد اللي ما سقسيغش متى الدور يعني بسيكولوج دي باش تسيغ يعني يمكن قرص نتسيلي ذكر المعنويات الدراريه ياس الخصوص معذر كيما عبد الرحمن اللي خدمه دمجي نفسي البسيكولوج ديال لا بوليكلينيك نحمم سيلال دينا ثوان ديال الانتفران ازلها سينوس كواسن ونص سينما مروحه اكور فرنسا ديال بسيكوثيرابي فاميليال ابري فراق لي خدمه دي ثغيوانت كوم كونسي سوسيال كونسي سوسيال تزري ذاك بيبرياميك لي سيرفيس سوسيال تريوات اكس كيلفن غافي مع دراكيا غافي موضان سمثا موضان ماذا لي ديابيتيك وي كيسان طونسيو وذاك يسعن مسقان ستروميت لي مالادي كرونيك وسعد ضغن مع دراكيا اما لي مالاد مونطون اما لي زون ديكابي فيزيك اما ذاينايد سمثا يكون اذا شي دينيا تزريد تساوي لها في ثمورنا خصوصا يغرى لا كان رزات السلامه سيني تساويلات خاطر ما ديني انون ديكابيان اسك لا بريمنا لانديمنيتي تاعنا 400000 سي بو بارابور الحوايج اللي تخسى يعني حوايج اكثر فوالا نكونيا ثورا فايد نخدم اساكي اغرغلان ل3 ديسمبر باش نكون نخدم بور لو سون دي لو 6 نمشي كان يمكن اد نجمع معذار المسلي فلاسن وشو خصن دا شو السوتورين اما ذلثني ما تيواشو لي نسن خاطر تيواشو لي نسن داغن لتسفرين خاطر لونكنتي نخدم نفدي خامن تيواشو لينا عبد الرحمن يكسان 43 معذار الدخان ذين قرن وذين الزين لان مسمورد لن يضلوا لندم مشان قرويلات داكني ادي لا مزوي السين خاطر زيكني ولاش تسويلات لا ميديسين وكنا لي زاناليزنا ديالو يون تيفون ديكابيان هذه ساعه سيرم يوكل ويسين هذه اللي راه تيسلي ويسين هذه ساعه سيرم ثلاثه تسف ديما سن 3 4 5 معذر ديك تواشوت ذين غارنا طاس ذين غارنا طاس غفايا نكوني او يفان انسيفسيس تاع كونت معذر يدي ثما ماشي هذا غني يتواشوت تنسن غفايا يدنخسن مساكيا يمي يدنا يسولنا لمتشي وكنا دنا كان لو سيساكيا نقول سي خامن ذاين سينا في غرينا تيود نخمتي ذوكلا داد نا داسيستونس سوسيت فرانسيس لي بيرسوناكيا مع دراكيا ري قدشن في ثماكيا وغرزات يغرى لا غرفازنا لا كنا مقرانا يلين مع دراكيا كنسقان ستروميت ان سونتر بسيكوبيداغوجيك ري يلين المدسن اما مشطح اما مقران نكوني ثورة ذا سيرم يغدي بوينر وانشتاكيا ولكن نرياليزي بوركوا با سيسكان سنفراغيا بس مرادي مع ذلك لان وعرني مع ذلك لان غسن مش نقار اظن تقول لي انا لان وعرن لان كدير ضد الصح ونسكثرا كنسقان قناس يون مثل استقباليت تشوف فيضا يضرغا لي يستفاد خاطر يون اكني فغولي معذور مي موريت ولا راه دويني رون دي كابا ام قران خاطر موت ولا لوز مرا دي حركيتو يعني كنقر يقلن مش نقارن شني خصوصا دقولي قولي ماشي توالان قولي مرض العقليه هي اللي نوعر اكزاكتومون لان دانا كيدني ذاك مرض مونطون خاطر موضنا كاين العقل اتصل عن لي مالادي اللي نديسين نوي كي نتسوي هكا وذاك قلنا مقارن فرانسيس اغريسيف نتسوي ثنا سونتر بسيكاتريك وداعيسيه لا معنا نتسف صعوبه مقرانين وكنا في نطفن لا خاطر هذا السلطان ذا مزيان يجي جمعين 3 4 5 الولايات سمثا لان معذر لان ويكين طرن نتزه تورا نكوني كنيسي قاريون فيلوزوف لا في نو دوموند با دات لي ميور مي سولمون دو فير دو نوتر ميو تعاود استقبالي ثقينا فوذرتنا دونيت الطلب هذينا يوكنني لي ميور نفز نتزه معنا الطلب اللي خير من زمر كوني ثورا نخدميني من زمر امي منا اما ثغيوانت دويني غديزين نسرهم ذا سيرهم يوكنا نصاوض غير الفغينا غير لا
تنمرتنك مس مراد درنا واش تقصي غبرك في مكاني لان يودان يا تلالان دام مني ذي معذار ولا ولا نكسيدات كنتني بريدنا كنا انت كنت مكان قار وين تمور ضم قران ونانتي قلنا السيلين الحساب ني معذار متى ممكن تقصد الا غرون شال البروغرام باش نتصنع في الميوداني نهران يوداني السكوراين باش نقص نقليس سي لانكسيدات اكيد نضع عبد الرحمن ذوك واليك كنت ولي لي زاكسيدون د لا روت خدمنا الرافاج هي لاس ذي ثمورتنا هي الولايه هي الدرت هي الثمديت وين يوفان اتيلي تيغرينو ثني داغن خاطر مثوله دي سلوغون نخدم تيغرينا ند لون ديكاب توس كونسيرني مع ناس tout d'abord كي دني بيرسوني على بريد لونديكاب غاسي نو دي لو راه اونديكابيان قادر اي لحظه هذيك خملاكسيدون هذيك لونديكابيان استلي لا طونسي دي لونديكابيان اطس نتمسل نظن دي غلينا جو سي با داشو يزمر هذا يقول لونديكابيان غفايد نخدم لونديكاب توس كونسيرني ذا ذي ثمن نظن مع ضراكي غاس نتنسى خامنا قلت واش ولينا انا تدرينا مي ويفان الا قنخم فلاسن خاطر سوذ من ثالثه نستانس مزيان اليومانيتي خاطر يوا كان سنسيفسوس تاعكم تفلاسن ولا لاني مع عبد الرحمن وزمراتي نريكيبيريان لا معنى فرزاس نزمر نخدم شويه تساويل ونزمر بوكو بلوس نسيفسوس تاعكم كيف واش ولي نسن تنمرتنك مراد يعطيك الصحه هادو اللي غرم سونيا مشي هزرد السنه يا سونيا مشي هزرد يعني السنه ميخس 3 جنبار نغ 14 مارس مشي هزرد متى قمنا نعاون يشتغل مع دور بيان سور إلا قداوني مع ضراقيا إلا قتنعاونن يعني والسنة السنة 3 جنبر 14 مارس هذه فان يعني ممكن هذا يمكن نقارنشني مع ذا هذا فن متى التخسين ممكن دقوا السنة مع ضراقيا اوبليجي لقتني دميثيا بون ما كي قاعدين مراد البروغرام الى الطروا ومن بعد نرثي السيس ايوا كنيا ماشي حاجه واش ولينا مع ضراي اللي ندينا الا قال لينا كل غاشي لينا اثني دميثينا كملان مس سونيا درنا غاش مسقسي برك ما الا وجد قليل الحاج تما الحاج اللي انا خدمت سبيسيالي مع دار مازال لا مازال شويه ساعه الوقت هكا جاي السيس بعد توجد على الحاجه العاليه هكا جاي السيس ايوا ما الا لاش الحاجه هي ممكن يسقوسنا ديكور نغيو السنه ديكور توجد على الحاجه والسنه بيان سور اقلا السوجي ديس بون زعما دابا نورمالمون في الترافاي ساعه فوالا بون ساعه لي فيلم نخدم السنه نتبريبارياس اون بليس ندير لا بوات برودكسيون ندير لنا ديك السيناريستنا ساسي مقداد الا رياليزاتور بركان هلال فاش الفيلم فاش يهضر نساعد دو فيلم بونستون تنتبريباري ديك سي جوست نقعد ديال بواطنا نكون نثني فيلم من ميال كيفان ان شاء الله بالك جونفي قريب جونفي ان شاء الله تنمر الصوت ديك عبد الرحمن الصونيا تعقل تورا ترفع في توسن نتزه الوهامه كان طاس يدلس تقبيلي عند تمازيات سومثا تسوين انيس تيدير ناس تعيش تمتيا سومثا انت تورا ثورارد غزيري فين شوال اللي في مني قاعد سالوني قاعد ندير مطانكن خاطر انت توقف لها هذا خاطر تينا مزيت والسيناره ترفع ثاك الوهامه مي وكنا نسمك ترفع الوهامه ثلاثه ديال البروغرام كينا هذا السنه وعد فكنا فوذ المعاونه صوطاس وحمل انت نمشي حاشا مع ظهر حمل نتني الكليه وكاد نسمكتي وفسين سنه نكارو يدخل لسيدي سوفانا نكارو خدمن دغ في معظر غافا كارا بوين داس فرون في معظر عندي غير خدم انا كاين الثمغره انا في معظر تروحون خدم غراتويتمون تسكن دايني ميزمرن دي ثموسنيسن ذا التاويلات فيا كاني فاي غتسمكتي غادا الوهمه ديفكايت ديفكايت فاتي الوهمه خدمن ولاد الاثنين تخميم من هي لاس في معظر كاع مس مراد هني ليش كذا سلوين نتربع ثمي قارن اي 3 بوراين ايفوراين
ثلاث ارباع تيتمر دونك تهضر تقريبا في ارباع ايام تايس كندني ديال تعدى هذا شحال تيكر ذاك دي تي في 4 سيسميو ذا سلوين تي دوك لا ثري فوراين نوضوارنا ثمنصون تقريبا تيفرا ديما دي ثمان سيدي عايشنا الصمم ديال الولايات في كايد ذا معناه سنروح سوذ من تلسع اليومانيتي وكنا نهضر في زون دي كابيان ناف في معذار لا معناه زمراه انفق ثلثا غاف يدلس خاطر يدلس لو كنا كنسي قريون المثل زمر ضرا تزرد سندة الحوض ما تتون نسيت كي كنتي بوسا ما نتو ذاك القضيه ديما زياني لا وثو في سند مشات تقول غرزه خاطر ولا ديال القضيه كي في معذر الا شويه يدلس لا لا بويزي ثمدياس الا شويه شنا وذي معذرات ندي خدمت ديزون دي كابسي دي بوات هذه اللي دسير مي معذرنا لكن غاس ساعه شويه الخصاص بارابورويا لا معنى زمرنا ضخمن زمرنا دارون زمرنا الشنون زمرنا السفرون وزمرنا ضخمنا من اثنين غاميات امي ندي تزورات دوك لا ثري ايفورايين تي دوك لا ثدرسان تي دوك لا مقرن نتزه يتوسنن استمغران ودريس يدي تالين يال اكور نمغرس يال تفسوث نتما كاريث استمغران ودريس غاسا كنت واقع ديك وسان نتهرس ناشتوا لا معنى اللي نسهق يتفسوث خاطر ثقافت لكن سقرا يونس فرون عبد الرحمن ميتكفاش توا الدس فسوث هي كيتبنى القاعه ميتكفاش الدا انا ما قال ثلويث يغدناني مزوره فارلاز كشمثاوانت ذي مغرس ناضي تفسوث هي لا جدي يفسا هاد تنثير ذوك الناس بس توسن في ثمن يدلس مغرام ودريس كسوت مليون دي تانيين مغرس تفسكا قلتي ثلاثه مغرس يعدان يدينا تفسكا مقرن تجميل تمقرات وفنان عمور عبد النور ودينا ثاني تمقرات كوي فنان نديوسان شنن غثاس اما ديلبيزان دي ديرك فادو عمر خوجه فريد فراقي اكو دويغنين ميد سميثا عبد الرحمن ذوك الناس ثلاث تري فورايين افرس هذا ثيغونيت وكنا السنمره يعني وين يدعونا ميلي بعيد وين قريب يوكن انا وضر واسي شفناسا يوكن في ذوك ليكيا اتجوجي وتنانيا وتدفني دي ثان ميرثن مراد يعطيك الصحه سونيا ونقيم شربس الوقت اول ما نقرا متاتيني ذي معذار قوسنتشني قوسن غلان متاسنتيني متاتيني ذي ذا نقلنا طراجان الخدمه متى تخدم سونيا سنيا مع ضراقيا ولا قرا مع ليس باسكو لان لي زونديكابيا زمرنا دوغان نورمال ماذا وين لا بسيكولوجيتو زمانا دوغان نورمال مي وكان نظن الغالب نسيم كنعاون ديكا انت تيني ديوداني لان تراجانا جديد سونيا بيان سور ديالي وجديد جوبيا ان شاء الله ان شاء الله ثاني ميرثن يعطيك الصحه مراد دا شركيني معذرة دي معذر نيالاس الكلاس غفايا لمشي كان يبوسات نسمكتي كسوكاس اي غراكا لمشي يبود نسخمي في لاس نيالاس وكناس نخدم ايني ولمن ايني حواجن وفرصاتي ونيس وكنا ذا السنمره واذا كنت يعاونن وكنا القضي شاكي يدنهكا اي معذر يثي كنت مزوروت يثغيوانت ناطي فران دا شو السلام على مشيتي كنت نقاروت سلام اخممنا اديليان يالاس في معذرة وكنا أسن نخدم أي نمو نزمر يغرى لنا كان ذا سيرم كي غوريا سيرم ذا كان نزمر أسن نخدم أتصل حوايجي معنا تنمر فيك مراد يعطيكم الصحة سونيا يعطيك الصحة دوكا لثينا هي المرحبا ورعاد يتكمل ورم تغنى ثايا حميد بالبشد ولا أيديكما